السلام عليكم. أبدعت الطبيعة في رسم أجمل اللوحات والأماكن الساحرة. تلك هي من صنع الخالق عز وجل على كوكب الأرض، هذا الكوكب الجميل الرائع والساحر بكل ما يكتنفه من سرديات وحكايا ترسم في المخيلة أبهى وأجمل الصور والذكريات لزمن أفل ولزمن آت. والشواطئ بطبيعة الحال هي واحدة من تلك المناظر الخلابة التي تمنح النفس صفاء وركونا إلى الهدوء وأخذ قسط من الراحة والاستجمام، ولا يبتعد عنهما الجو الرومانسي لما تمنحه أمواج الشواطئ من منظر يداعب شغاف القلب والروح معا. حول العالم يوجد العديد من الشواطئ التي تتميز بصفاء مياهها وجمال الشعب المرجانية والرمال بألوانها وزخرفها، وهي ترسم لوحة سريالية تجمع ما بين الواقع والخيال، ليكون الاسترخاء هو سيد الموقف لقضاء وقت مستقطع من عمر الزمن. في هذا الفيديو عزيزنا المشاهد نود أن نأخذك برحلة على يخت الأماني لنتجول حول العالم ونسبر أغوار شواطئه وأهمها وأجملها. جولة ساحرة لعشاق الطبيعة الخلابة ولأولئك الذين يأخذهم جو الشواطئ حيث روعة المكان والزمان. فهلم بنا نتجول لنتعرف ونكتشف أجمل وأكثر 10 شواطئ سياحية شهرة كانت وما زالت شواطئ جذب للسائحين من أصقاع المعمورة. أولا شاطئ وايت هافن استراليا. يقع هذا الشاطئ في جزيرة وايت سانداي، ويستخدم هذا الشاطئ القوارب فقط ولا تقام عليه أي منشآت للبشر، ويعتبر شاطئه من أنقى الشواطئ الرملية حول العالم، فهو يتكون من 98 من السيليكا الصافية، ولا تحاول أن تفكر حتى في أن تأخذ بعضا من رمال هذا الشاطئ، حيث يمكن أن تصل عقوبتك عندها إلى أن تدفع غرامة مقدارها 50,000 دولار في أفضل الأحوال. ثانيا شاطئ بونالو في هاواي. هذا الشاطئ رماله ذات لون أسود، والتي تكونت نتيجة تلاقي الحمم البركانية الملتهبة مع مياه المحيط الباردة، ثم تفتتت ما كونت هذا الشاطئ برماله السوداء وسحره الأخاذ. ثالثا شاطئ نونجوي في زنجبار. عندما تمشي على رمال هذا الشاطئ تجدها تنزلق من تحت قدميك بنعومة، حيث يشعرك المكان باسترخاء كبير، كأنك تعيش في مكان خاص بك، كأنك ليس جزءا من هذا العالم. رابعا خليج ترانك جزيرة فيرجن. تحتاج في بعض الأوقات إلى بعض الأماكن التي تشعر فيها بالاسترخاء والهدوء، ويعد هذا الخليج أحد الأماكن الهادئة التي تشعر فيها بالجمال والسكون، وهو يقع في جزيرة فيرجين في أمريكا، ويأتي إليه الكثير من السياح سنويا للاسترخاء.
خامسا، شاطئ سانتا مونيكا في كاليفورنيا. يعتبر هذا الشاطئ من أكثر الشواطئ جمالا في الولايات المتحدة الأمريكية، حيث تبدو فيه مياه المحيط كأنها كريستالات من الألماس، وتسطع فيه الشمس 300 يوم في السنة، كما أن رماله نقية بيضاء. سادسا، خليج مايا في تايلاند. يحاط هذا الشاطئ بالعديد من الجبال الجيرية المحدبة ذات الغطاء الأخضر الرائع، ويجذب هذا الشاطئ العديد من السياح الراغبين في الاسترخاء والتمتع بصفاء المياه والغوص تحتها. سابعا، شاطئ نافاجيو في اليونان. توجد أسطورة مرتبطة بهذا الشاطئ، حيث تقول الأسطورة أن هناك بعض سفن المهربين التي دمرت على هذا الشاطئ عام 1980 من القرن الماضي، وقد تركوا كنوزهم مخبأة بالقرب من هذا الشاطئ هربا من الحكومة والسلطات آنذاك. لذلك يسمى هذا الشاطئ أيضا بشاطئ المهربين، وهو يتمتع بمياه كريستالية نقية وشاطئ رملي أبيض ومنطقة غاية في الهدوء. ثامنا، جزيرة كادمات في الهند. بالرغم من جمالها إلا أنه ليس من السهل الوصول لها، كما أنها تحتوي على فندق واحد فقط بسعة تصل إلى 50 ضيف فقط كحد أقصى. لذلك لكي تقوم برحلة إلى هذه الجزيرة يجب أن تقيم حجزا مسبق في هذا المنتجع حتى تجد ما يمكنك أن تبيت فيه لكي تستمتع برماله البيضاء. تاسعا، شاطئ بلايا ميدينيا في فنزويلا. يتمتع هذا الشاطئ بالطبيعة الخضراء من كل جانب ومليء بالنخيل الأخضر، كما أن رماله بيضاء ومياهه تتميز باللون الأخضر الفريد، فهو وجهة رائعة للاسترخاء والراحة. عاشرا، شاطئ أنس سوريس أرجنت في سيشل. يعتبر أشهر الشواطئ في العالم، فهو يتمتع بطبيعة لا تتواجد
في أي من الشواطئ الأخرى. لماذا؟ بأشجاره الكثيرة ونخيله ومياهه الصافية والصخور التي تحيطه ورماله التي تميل إلى اللون البنبي. إلى هنا عزيزنا المشاهد يخت رحلتنا وينتهي الفيديو، حيث الشواطئ بسحرها وجمالها وهي تجذب السائحين من أرجاء العالم يستمتعون ويقضون وقتا للراحة والاستجمام. ونود في الختام أن نعرف منك مشاهدنا الكريم ما هي أفضل الشواطئ التي تراها من وجهة نظرك، وتريد في يوم من الأيام أن تكون ضيفا على أمواجها للاسترخاء والاستمتاع بالشمس والبحر وممارسة ما هو ممتع ومسلي على ضفافها. أو لربما تعلمنا بشواطئ أخرى أكثر جمالا حول العالم، وذلك بتعليق تكتبه أسفل الفيديو يعبر عن وجهة نظرك التي تهمنا. ولا تنسى الاشتراك بالقناة لكي يصلك كل ما هو جديد من الفيديوهات، وأيضا عمل شير للفيديو لكي يشاهده أكثر عدد من الناس ويدلون برأيهم. أما اللايك فهو يعبر عن تفاعلك مع الفيديو وما طرح من خلاله من معلومات حول أجمل 10 شواطئ في العالم. إلى أن ألتقيكم في فيديو آخر، أقول لكم طابت أوقاتكم والسلام عليكم.